الزول في الاول سليمان جيسبر قال يكون بيان دو نوغال الساقي خير لي سوجي كاعنا لاكtualité ترفع الله جاسكا ودي كاعنا لاكtualité الفوتبول افريكان افريكان باسكو ليون سوجي الا قد نهضر في اللاس دي لا فيديو كي دونك تسرس لايك كيما تابوني مر لاشين افون يبواس قبل ثيمليليت قال لا جاسكا كود السي اس سي لا جاسكا خمنا نونطرينمون كارو وقبل تروح الساقيني تروح الساقيني رقصنطينا باش تلعب ماتش مزميرات ني امبورطون نظرت في لاسيد اللي نظرت في ليكيب سي اس سي في ناناليزي الجونس اي جو بونس با كو سيتي ان ماتش دا يسعو لامبورطونس مليح اي دونك يسعو موان دو بريسيون صغر تربيع الله جاسكا باسكو نضرب لي لونشينمون لي ماتش دو روتار لا كوب دو لا ليغ ديال الحون ليكيب سي اس ام كي تيدنا يضل لي سيبورتوري ناس ويتابعون c'est une équipe qui ne joue plus rien زميرات لعبنا البوديوم لعبنا في غلو c'est une équipe اللي يكفون يتلمس طابلو اللي يكفون ماكسيموم بارتين لا 5 بلاص بالك ما خمن الحاجه ذي لي ماتش كاين يديسدون دونك ستا ماتش اللي يسعون موان دو بريسيون مي نزرا توجور لا جياسكا لي زيكيب فغانتو كتعرف حنت ميم سي ستا ماتش اميكال مي موان دو بريسيون لا جياسكا ليكستيريور نهضروا على ليكستيريور يا دوميسيل يا اون ديفيرونس مقر مليح دونك نسرم ان بون ريزولطا دي هنا بري لا كومبوز واش راهي يلعب لافاني اسكو تيلي اون روتاسيون اي سي فور بوسيبل تيلي اون روتاسيون باسكو لين كاين لي جوار جو بونس با دوغالين ديريكتومون كان بن سايح كان بن عبدي بري اون زراره مي ونتولي راه دوغالين سي اون شونس ديرانتيك ما يغاد مدان هذه يلعب مدان فان ولي جوار كاين دي تلمست نبغى نولي دانتيك لو روتور مكي تيدنا ان بتي شونجمون ديال لا ديفونس اي بلوس دو طون دو جو يخرا لي لاتيرو هادي يستعفو شويه كروم هادي يستعفو شويه تاع السلام يستعفو كرا لي جوار يكسعاني كلافن بوكو دو ماتش كم شويات عندنا نبغى نولي لي جون دي تاسن سي لي جون يقلنو كسر تراجعون لا شونس نسن الا قاس نتفكر لا شونس الماتش كيني ابري نوض نهضر في سوجين الغارديان ميم الغارديان سي المومون ديسايي دوت غارديان لا جاسكا تسعى لي غارديان ميم نورمالمون ميم الغارديان تيلي ديك لا روتاسيون مي نولي ملي زعما تخمم لا روتاسيون كي الناس سي كومبليكي لونترينور ايفيدامون يتاوي لا ديسيجن مي يتاوي غير وحده سي البريباراتور فيزيك لي ميدسان الكلوب كل شاك ديتاي كونت نزرا بلي لا جاسكا اسكو ساكيني سي سكي في لا فورسينس سي كشاك ديتاي كونت باش تصاوض لا فورم فيزيكي يقلقن باش تلعب الماتش كاين خاطر قد نهضر فيه الحاجه تولات باللي سي ماشي سي با المومون ادفغ لانفورماسيون كاينين ادفغ لي سوجي كاينين الور كو كفار لا سيزون مازال ماتش امبورطون كونتر ميغرا مي لا برولونغاسيون لافاني عند لافاني يفقد ناس تراجعوا لا ريبونس لي ديريجون لا جاسكا لادمينستراسيون لا ديريكسيون لا جاسكا باش تاكسبتي تاكسبتي شيكس دوموندي تاكسبتي شيكس دوموندي ثم زوارو ثينكيز مر غاديني وثاقيني قصراتك وذكرا وقبل يا اموانا يا دو موا من بوز لا كيستيون في لا برولونغاسيون لافاني نورمالمون ماشي لافاني راه ديني نورمالمون لا ديريكسيون لا جاسكا سي بروبوزين ان كونطرا ديني فوالا ديني بوشو خدم مي ديني لا ستاتور لونطرينور كيني عندما يروحك وتفضل 100 خاطر كما ردني يمكنني بيرسونيلمون كي ضرين بيرسونيل زرع بلي بالك خلاي لي مبوري بالك نعطيك خلاي لي كونتر مي صا ماشي بون ماشي الحاجه سي با البلوز امبورطون مي تولي لو بروميير اوبجيكتيف ان لا جاسكاس غوساغيني سي de maintenir l'effectif à Guinée, maintenir 80-85% l'effectif, pourquoi pas 90%, c'est-à-dire 30 joueurs à droite, 6 joueurs maximum, ماكسيموم تسرح ضي 7 8 ماكسيموم اي اتمنتوني د لافاني بور ما هو كيد لوبجيكتيف ماشي غاني لا كوب لوبجيكتيف سي كونتينيي خديما غاني بور اون سيزون دو سيزون ارزات هو كيد لوبجيكتيف دونك كاينين ما بغي د لا كوب د لا ليغا بار تسرح ضي لي جوار بار تسرح ضي لونترينور بور موا سان سير ريان باسكو قبل نوغالا زيرو سوار دفنو ديرانتيك سوار داو لونترينور نسعر ليكسبيريونس داو لونترينور نسعر لا فيزيون دو جو لونترينور نسعر ان سيستيم voilà il fait pas progresser les jeunes Lavani il a fait progresser شحال لي joueurs il a fait progresser اسكو ساكيني كيما ديبط دونك لا جياسكا وغير ديني لقات بلي مانيس لا ديريكسيون لا جياسكا باش از دريغلياك اينك تدوموندي
مي الا كتخدمي لا با الشوا وتسعى راه اوكان شوا سي كتاكسبتي الكونترا دي بروبوزي لافانيا داني سيد ماشي كنت لافانيا دي بروبوزي ان كونترا سي لا ديريكسيون لا جوسكا جي بروبوزي ني لونترينور غيني ان كونترا ديني دان كلوب كام لا جاسكا دا يقيم يفا سيبانوير ونزرا باللي ما يقيم اون سيزون دو سيزون اي بالك ميم نتا يدوموندي دي جوار يدوموندي ونزرا لي دوسون لي ديسكوسيون سي بور سا دنيغ المومون د فرانتيغي نرجع سوا وقبل سوا بري لا فينال لا كوب دو لا ليغ مي كان في الدنيا لا ديريكسيون الا قرات تخدم الا قرات تعاود لي ميم زيرور ديال الباسي خاطر كاينين متوالي ونهضرت فلاش سي دي ديزان دو فوا نهضر فلاش ما نكومباري كان الداني باركور العالي تخدم لا جي اس كا دي لا كوب دافريك سيتي اون لي زاني 2009 اي تو لي زاني اسمي بضون ربحنا الاهلي ربطنا على دومي فينال مي ما نولي لا سيزون دي سدون سي فري كو سكوسني وي تربح هذا الاهلي تغرد كونتر مازامبي لين اكسبيريونس مي لا سيزون دي سدون اسك تلعب لا دومي فينال دي انتي كاسكو تروح دون كارت فينال لا سيزون دي الحنو تروح ضرا دونك لا كونتينيتي ولا شيء سي با صار يعني تروح ضرا دومي فينال يونس كواس با تزنز دوك لي جوار تزلي بيردا لونطرينور باش قابل وتعوضات تبنو ذا قد نقار وكيني بور مو ذو كي كان لوبجيكتيف اي نظنوك ذو الخرطي كوب دو لا ليغ بوي بور جوي قابلين كوب دافريك ايفيدامون خاصو كلاسي دارا كني لاق الحال ما ثبط سي ديجا ان تيتر تحفظ ان تيتر وي نفهم شغل كيني مي سور لو لون تيرم لا ستابيليتي هسا كيني ذا لو ديبي لا جورني كيني شامبيونات 32 جورني ان شامبيونات لي ماتشوك لان دو ماتش مديني لا الماتش فارس كيني سي لو اس اس كونتر الصوره ايمانويل لي ديبلاسمون مولود ديال ديبلاسمون لمسيو لو اسما ديبلاسمون ميم سي ار بي لي زيكيبوك يقلعفن فغلو ونهضر في لي زيكيب يقلعفن فغلو ما كيتغلق تلعب كان بسكره ما تولي غير تلمسان الزمر تولي غير تلمسان الزمر الدنيا غتربح سي ار بي ناشو مي يستخدم لي بروبليم السي ار بي فيدامون سي ليفيكتيف سي لا ديناميك يسعنا كثوره وتولي غير فوالا وتولي غير زمرنا الخسران الدينامي اسوفري نزمر الخسران تو تي بوسيبل دون فوتبول مي اسوفري انا كنت لي زيكيب نضرب في لي زيكيب غالبنا فغلو وارنت مليح لا جاس كما تربح دي قسنطينه ويزمر دايرين لي فو بان ضرب لي شاك جورني تفدل الكلاسمو زمرات بروفيتي مليح تخمن طري بون افير وفير فواسي داوض لي 3 بوين خاطر كيعاون انت مليح هاكشي سهيل انت براي لابروشن لي ماتش دي سدون لابروشن غير لي زان على الاكستيريور ديال انت ميم لابروش المولوديه ذي 1 نوفمبر الساكين لا فينال ليغ دي شامبيون افريكان قال الاهلي لا كايزر شيف ليكيب لافريك دو سود باش نهضر في اون سوجي لي ريزو سوسيو خليتي دي دوموندي انا هضرت فلاس هضرت ديجا فلاس اسمي دفاع لا سوبر ليغ اوروبيان اسمي دفاع بيريز دون بيريز اسمها دي سوفا لا سوبر ليغ اوروبيان ابري نهضر داز فني صلا لا فيديو اللي بغا نديرو حنا شي ولي نهضر دا في لا سوبر ليغ افريكان ند بلي لا فيفا انفانتينو يفغا سوبر ليغ اوروبيان مي l'Afrique d'ailleurs le projet Super League africaine existe Super League européenne il y a presque 2 ans il fallait des Guinée et la CAF Infantino يخدم le projet qui va se faire parce que voilà le président la CAF le milliardaire de l'Afrique du Sud Ntse Gvran avec bien sûr le président NTP Mazembe et Gvran la Super League à Guinée pour les droits télé évidemment تكشمني دريمن et مادن ولي la visibilité ça la CAF يسعى كوب دي كاف يسعى ليغ دي شامبيون سي فريمون طري بوفر واش شو دسكشامنت لي كومبيتيسيون كي دونك دان كوتي نزمادني نيثلها مي دون اوت كوتي اسكو لاكسي على سوبر ليغ غيني خاطر لاكسي الغورس ايفان سوا تخرصا سوا نزرع سكسلاندي سارت تختارن سا ديبون نزرع لي دوسو امشي راه تختارن لي زيكيباري بارتيسيبين خاطر ام لوروب لا سوبر ليغ ديال لوروب سي خلاص تخلص 300 خلاص 400 مليون دولار باش تبارتيسيبي dans la سوبر ليغ كي مي ايفيدامون لي ريفوني راه داو دينا سي لي درواتي اللي كان ماكس كان لابي تري اكدش من ديجي دري من ميس الكوفيد سا فايت كومبليكي مي لي درواتي لي زمره ذالين مليح عندها زعما تكشمنت دي كثوره تولي لوروب سي لي بلاتفورم كي ستريمينغ كي جهدن مليح امازون اي تو نحن كيقول لي دروا اي دونك اسكو قد كشمن زعما تكشمن سي لو بروجي زعما يبغى تخدم لا كاف
ابري نهضر توجور في لي درواتيلي نهضر في لي بروبليم يقلني شامبيون الجزائر كاين ديبي 3 زون تعاود غاونتي البروبليم سي ني با بروبليم بريزيدون جوار نا تو بروبليم ونسعى لي زانفراستركتور اي ونسعى لي الشغل اللي دي خدمنا الحاجه بروفيسيونيل كوني اماتور ابري خدمنا لوغو كتبنا محترف شوف لا سي بون وين ذا البروفيسيونيل ولاش لي زانفراستركتور ولاش شي قلان ولاش نسيت كتمني دريمان ولا مشى ديفلوبر صمد ديفلوبمون دو فوتبول يثمر ثقي ميم لافريك خاطر ما ندري كاين ادنا كيوث الحاجه ثقي سي اون انفو سي بور سا سي جيتي لا شانغي البنين باغ اكزومبل شامبيونال البنين سي لي كلوب اي لا فيدراسيون لا ليغ الفوتبول البنين تخلصن الديفيزور انت ترى يخلصن لاشين باش ديفيزي الماتش ماشي لاشين راه يخلصن لا ليغ لي كلوب باش ديفيزي لي ماتش دونك كان ديفلوبي ذا بالون لا سوبر ليغ غيني كان تيدني اتسوخدم يا انفانتينو نتي كفغان اباري نتراجو غدني نمك يكشمنت لي زيكيب غيني اسكو تكشم من خلال لي زيكيب اسكو تكشم من خلال موراي بارتيسيبان لا سوبر ليغ هيجي وثن زرارة فكان دينك فو لا فيديو بوسيغيني فكان دينك فو لا فيديو بوسيغيني سيون سوجي نظرت سو لي ريزو ولا بلي وثنهضر راه مليح نظر ايفيدامون في بومبوط نظر في لي غارديان مي مرة نولي ثورة الدويال لي غارديان نتولي بلي لا كريتيك تلا مليح في لي غارديان الوقت لا في بومبوط كاين اذا كاين هاد بومبوط اللي قادر يلعب با باسكو بومبوط الوحش يسعى لي كاباسيتي مي لا قادر يلعب ابري لا حدد من تولي لي دو غارديان يخدم دي زيرو لي سيني سورتو دون لي سورتي غيني سي لو بوين فابل لي دو غارديان غيني دا توقفن تفرينين دي فوا خدمن دي سورتي ونتنتفهم راه لان اللي كرا لي غارديان لا ريزيرف خدمن ديكسيلون ماتش الا قاداوين لا شونس نسن دي جون غارديان يكسعن لي كاباسيتي يكسعن توت لي كاباسيتي باش يريوسي تربح ثم جياسكا ميوث نتوالي راه ابري يقد نيوث الحاجه يكسعن مليح لامبورطونس الحاجه او لا بلوز امبورطون تو فوتبولور غارديان جوار ميم اونترينور دون الدومين الفوتبولي ميم دون لي زوتر دومين سي لا كونفيونس مي بوست الغارديان يحوج اكثر من لا كونفيونس خاطر ما تخمض ليرور الغارديان جينيرالمون سي بوت ان ديفونسور يزمرت توسلك يزمرت تيديكس الغارديان يزمرت تيديكس ميليو تاع ليرور تيديكس ديفونسور مي الغارديان مي يغلط الغارديان يغلط دونك لا كونفيونس تلقاس مليح سي بور سا شحال يفردان او كور دو توت لا سيزون يا دي مومون د بمبوطي تي مليح كريتيكي مي ند بلي لا قاد يلعب بور غاردي جوستومون لا كونفيونس غيني اس غارديت الغارديان عندها نتا البوستينس سي ان بوست سونسيبل مليح دونك يمكن راه شامبولير مي نقارن توجور دي لي ماتش مي غيني توجور دي شامبيونا مانوالي شامبيونا لا كان لي ماتش تيزيوسو on aurait aimé نولي كرا لي غارديان باسكو لي غارديان نولي راه وكا كان ماستن نولي راه دونك انولي كرا لي غارديان اكنين تولي لا بارتيسيباسيون كرا لي جون لا ريزيرف دي ليكيب بريمير سوا الميليو سوا لاتاك ميديك شنبو عليا سوا تولي ريسامون تولي نزلا يبارتيسيب بوكو بلوس ديال الحاجه العالي بور مكيد نقار لا كونتينيتي لا ريغولاريتي ارزاف هو كيد البروجي باش ديفلوبي ادكري اون ايكيب كومبيتيتيف ماشي سور سكوا سي سور ان ماتش دو كوب دو افريك سور 4 ans sur 5 ans اتيري كومبيتيتيف sur tous les plans ça commence par la stabilité et ça commence bien sûr مع العوض لي جون الكلوب يمكن ولا الرجاء نون سولمون سعن لي درواتيلي لافريك الماروك كود مصراك يجهدن دونك لي زيكيب سكشم تتخيلا الرجاء سكشم تخيلا لا فيزيبيليتي نس مي سعنا اون ايدي دو جو سعان لي زانفراستركتور سعان كلش سي بور سا ماك فوكس تاغيني وخلا كود تقصر عشينين غادا الحال لي جوار بونا ركب دافريك وتي بونا مي اناليزيا كانت تبغي هذا الماتش كايني او تشوف لا ويسوق ساره ويتجركوتي اردينا كان ينزمر انا زمر تربح وزمر ديباسي الهداني سي با بوسيبل ما هو الرجاء الباركور الناس اين كنت دنيا ثوره لي زانفراستركتور لي دار كلش بروفيسيونيل ستان كلوب بروفيسيونيل ستان كلوب يجهد مليح لا سوبر ليغ يفان الرجاء تيدي وشوكش كذا يسوق
دونك باش تلاحق تصور وينا الا قتوض وينا مشي كاع توض لي زانفراستركتور ناس توض مشي خدام توض مشي لي دي خدم ا لون تيرم لي جون مشي ثني تانكوربوري لي ديريجون كلشي تسكي ستان كلوب دونك نهضر في البوست الغارديان كامل البوست اللي جوال سي ان شوز يقلقني تسوي تدي مليح بضد ثقره ما في ديالي ها كون دينا ثاني ميرثنون ان ميغارز كذيل دي بريف ان الماتش لا جي اس كا كونتر السي اس سي اي ليدي نعاوني دو سنه قاعد نخدم ان نوفو فورمات نخدم نوفو فورما او بودكاست بالك ونصرا اون فا ايسيي دو فار اي نهضر في لا جي اس كا سور باركورينيس هيستوريك مي ادنو على فكره لي بوين اسونسيال اي اراغديس فهمن خير الشغل اما دي لا فيزيون يساع نكون بالو باش نسي انا نرفد شويه ثمولين كون دينا ثاني ميرثنون كم تدير هنا ورثني